بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي يا شباب عندنا دراع النور بتاع النوبيرا. ماشي، تقسيمته ازاي؟ تقسيم دراع النور. تمام. طيب تقسيم دراع النور. دراع النور ده الفيشة ديت التلات فرد دول اشارات. ده راجع الفلاشر، ودي اشاره يمين ودي اشاره شمال. خلاص، اشارات يمين وشمال وراجع الفلاشر. تمام. الفلاشر بتاعه اهو، الفلاشر اشارات اهو الاخضر. تمام. طيب وهنا كهرباء عمومي عشان الرعاش، وعالي وواطي، عالي وواطي. وده راجع الكتاوت، الفردة البني دي راجع الكتاوت. تمام، بتاع اللقطة اللي هي التانية. تمام. طيب اول ما بولع النور الصغير، كده اول تكه كده صغير. طبعا اول تكه صغير بتيجي عن طريق الفرد الرفيعه دي. الفرده دي ارضي ثابت. خلاص، اول ما بلف اول لفه بتقوم مولعه معايا النور الصغير، تقوم مديها ارضي للكتاوت اللي بره بتاع النور الصغير. تمام. يبقى الفردة البيضة دي بتاعت النور الصغير. خلاص، يبقى الفردة البيضة دي فردة كتاوت النور الصغير اهو. تمام. طيب فردة النور الصغير البيضة، تمام، اللي بتدي الكتاوت اللي بره في علبة الفيوزات. طيب الفردة الخضرا دي بتاعت النور، بتاعت راجع النور العالي، اللي هي الفردة دي. يعني دي تاخد ارضي، الخضرا دي تاخد ارضي، اللي هي تاني لفة. لما الف تاني لفة بتدي ارضي للاخضر. الفردة الخضرا دي، تطلع بره للكتاوت، تقوم مشغلاها، تقوم ردالي هنا كهرباء. يقوم الكتاوت جايب لي هنا كهرباء عشان يوزع للعالي والواطي، المفتاح يقلب. تمام. المفتاح يقلب معايا عالي وواطي. طيب الفردة التانية دي اللي هي الصفرة دي بتاعت النور، الصفرة والبني بتاع الشبورة. يعني اول ما ادي نور صغير، اول ما اولع نور صغير كده، يقوم الفردة البني دي جايبه لي كهرباء. تمام. دي بتجيب لي كهرباء نور صغير. عشان ايه؟ عشان الشبوره لما اشغل الشبوره تقوم قافله في الاصفر، يقوم مولع الايه؟ الشبوره. يبقى الاصفر ده شبوره، هياخد كهرباء، يدي شبوره، ينور لمبه الشبوره من قدام، كتاوت الشبوره يعني. تمام. كتاوت الشبوره اهو. ماشي. كتاوت العالي اهو، وكتاوت النور الصغير اهو. ده كتاوت النور الصغير، وده كتاوت العالي، وده كتاوت الشبوره. تمام. بس، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.